اليوم غنعطيكم طريقه بسيطة ديال الحوت. كيكون عندنا الحوت هذا الطروفه، انا عملت espadon، عملوا اللي بغيتو، وكالامار والكامبا. من بعد ما كنقيوهم مزيان ونغسلوهم ونعملوا لهم الليمون، كنرقدوهم في الليمون، عاد بعد كنغسلوهم حيت اللي فيه الحساسية ديال الحوت. وهنايا كيكون عندنا الفلفل الخضر واحمر مقطعين صغار، champignons، الزيتون قطع طريفات، والليمه والهريسه. هذه الصوص الحار، هذه sauce tomate، الصلصه ديال مطيشه، هذه صوص الحوت، sauce soja والخل والقزبر ومعدنوس والثوم. عملوا الثوم بزاف، المعدنوس يكون طبعا زايد. وهنا في التوابل عندنا بابريكا، كركم، كيمون، زعتر، ملح، ابزار وكنور الحوت. ونبداو بسم الله. طبعا الشعرية chinois كتكون عندنا مرقده في الماء طايب، حتى كنرقدوها شي ربع ساعة ومن بعد كنبداو نقطعوها. دابا غادي نبداو في الطحانه. كنعملوا قزبر ومعدنوس والثوم والهريسه والصلصه مطيشه والحامضه مسيره، وكنعدلوا هاد التوابل كاملين. وكيكون عندنا واحد نص كاس مخلط زيت الزيتون مع الزيت عادية، وكنزيدو عليها شوية الخل وهاد la sauce الحار حتى هي شوية. كنعدلو هاد الصوص الحوت وكنزيدو لها الصوص ديال الصوجا ونطحنو كلشي. كندخل هاد الحوت هذا الفران يطيب واحد ربع ساعة. غنجيو للمقيله، نفس المقله نطيبو فيها كلشي. غنعملو فيها زيت الزيتون وغنعملو ديك التشرميله اللي وجدنا، خليها تسخن شوية. غنعملو الفلفل يتشحر غير شوية، نزيدو عليه شامبينيون. قبل ما نطفيوها كنزيدو عليها هاد الزيتون ونخلطوها في واحد دقيقة ونحيدو. صافي حيدناهم هكذا. وفي المقله كنزيدو نفس المقله كنزيدو شوية زيت الزيتون وديك التشرميله اللي عدلنا، كنعدلو كالامار. ملي كيكون كيطيب الكالامار كنزيد له الراند باش كيعطي واحد الطيبة مزيونه، كنزيد عليه الراند. حيدنا الكالامار، نعدلو عاود نقيطه زيت الزيتون والشرموله، نزيدو عليها كمبس. صافي دابا الكامبا طابت، حيدناها. عاود غنعملو شوية زيت الزيتون وغنعملو شرميله. نخلطو شوية وديك الساعة كنكبو عليها الشعرية الصينية، كتكون عندنا مقطعه صغيرة. ودابا ملي كنعملو هاد الشعرية كنطفيو البوطه وكنخلطو باش ما تعجناش هاد الشعرية، كنطفيو عليها عاد كنبقاو نخلطو الشعرية مع ديك التشرميله. صافي دابا كلشي وجد. صافي ها هما دابا غادي نخلطو هذا ديك الحوت اللي طيبنا في الفران، فتتنا هكذا. دابا غنخلطو كلشي هنايا مع الشعرية chinois. صافي دابا كنخلطو كلشي مع بعضياتو. الباستيله ديالنا واجدة، كنخلطو مزيان هاد المكونات كامل مع بعضهم. كنجيبو الصينية الفران نعملو عليها الوراق الباستيله وكنخويو عليها هاد الحشوه اللي وجدنا كاملة. دابا كيكون عندنا queso de bola محكوك، كنعملو شويه. دابا كندخلو البسيطله ديالنا الفران. ملي كطيب كنجيو كنعدلو لها شوية د الفرماج من فوق. هذا queso de bola هو اللي كنعمل معاه. من بعد كنردوها من الفران غير شوية يذوب شوية ديك الفرماج.